السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير، بصحة جيدة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. فيديو جديد على القناه، كنتمنى انه يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو جديد باذن الله وموديلات جديدة ان شاء الله. كنت غندير لكم ها موديل، ولكن المهم ما تبغيو تعرفوا شنو كاين، الناس اللي بعاد وداكشي ماشي مشكل، انا نحاول نبين لكم داكشي كامل اللي كاين. البنات اللي عندها شي بنيه وبغات تكسيها، كاين داكشي ديال البنيات الصغار، يعني موجود les modèles، من بينهم هذا الموديل هذا اللي كان ديال الكبار، جبت منه للصغار، ها هما. وكاين هذا الموديل فيه les tailles والالوان، وكاين هذا الموديل اللي باغا تكسي بنتها الكتاب ولا هذا، المهم اللي كيتلبس لبنتها لباس شرعي. والبنات كاين طقم الملكة الشرعي بالصايه، طقم الملكة الشرعي بالصايه، brand رساله، غادي نلبسو لكم وتشوفوا كيفاش غيجي. تبعوا معايا باذن الله عز وجل. المهم البنات كيف كتشوفوا هذا هو الموديل، طقم الملكه، طقم كامل، واحد جوج ثلاثة ديال الباندا، أربعة خمسة، طقم ديال خمس قطع، كيجي على هذا الشكل هكايا. كاين bleu marine كيف ما تتشوفوا، فيه القب، تقدري ديريه وتقدري ما ديريهش. نديرو لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي. ضوي شوية تندير القب. المهم البنات كيف كتشوفوا ها القب ها هوايا، تقدروا تدخلوا الزيف وديروا القب. الناس اللي باغا تهبط الزيف لتحت، المهم انت تلبسي كيف ما بغيتي. المهم هو راه طقم فيه خمسة ديال القطع كيف ما تتشوفوا، فيه هادو تتحزميهم البليات كيف ما تتشوفوا، وفيه بزاف ديال الالوان، فيه ال gris، فيه ال rose bébé، فيه الترابي، فيه الموف، فيه ال noir، فيه ال beige وال beige crémé. تبعوا معايا نشوفوا لون اخر باذن الله. المهم البنات كيف كتشوفوا هذا beige crémé، هذا beige crémé كيف ما تتشوفوا، حتى هو خمس قطع، تقدروا تلبسوا نقاب كحل البنات. انا غير بينت لكم اللبسه كيفاش هي، هما خمس قطع يعني فيها النقاب فيها كلشي. الاخت اللي ما دايراش النقاب غادي تستغنى على هذا، تصدقوا في سبيل الله، هادشي اللي غنقدروا نقول. والصايه كاين هذا اللون، كاين هذا في الباج، الناس ديال العمر ها نتومايا، ولا شي عروسه ولا ها القب ديالها، ها القب واليدين قاوبي بهذيك جوج كتبان، تيبانو les détails هانتوما، والنقاب ديالها والزيف ديالها. هادي اللي سميتك الزيف والنقاب باش يشوفوا كيفاش داير. وكاين هاد ال rose bébé كما تتشوفوا حتى هي بالنقاب بالزيف كلشي لها. هانتوما القب. وكاين الكحل سيد الالوان كما تتشوفوا، وكاين ترابي، واللي عجبها شي لون في les screens، وكاين الموف. هانتوما كاين الموف وكاين ال gris، هاد ال gris هذا اللي في الماركة اللي لابسه الماركة. انا غادي نوريكم الفولار ديالها نفس ال qualité، ها كيف هي. هانتوما ها الشريط. هو ها النقاب، ها هو. صافي البنات، هذا بالنسبة لطقم الملكة الشرعي بالصايه. دابا ان شاء الله ندوزو نشوفوا موديل اخر باذن الله عز وجل. تبعوا معايا تشوفوا كيفاش كيجي. البنات، كيف كتشوفوا هذا الموديل كيفاش كيجي ما شاء الله زوين تبارك الله، فيه صديفات، المهم كيجي زوين، حزام اللي بغى يتحزم من اللور. كاين هذا اللون هذا كيف ما تتشوفوا، يمكن تجي على شكل كسيوه، وكاين على هذا اللون هذا اللي هو ال bleu marine، كاين الموف. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف ما كتشوفوا كاين هذا وكاين الزيتي، كاين حتى ال noir. ما بقاش عندي في المحل، البياسات اللي كنت حاطاهم هنايا تباعوا. المهم كاين حتى ال noir فيها، اخوات اللي باغيين ال noir راه كاين فيها ال noir. والموديل ما شاء الله يتحدث عن نفسه، كيجي ما شاء الله زوين كيف ما تشوفوا. ودابا البنات غادي ندوز نوريكم cape نائله، خطير واعر. الناس اللي كانوا بغاو السلهام المغربي راه جا في الاسود، غادي نلبسو لكم ونوريكم cape نائله وتشوفوا كيفاش جا. تبعوا معايا باذن الله. المهم البنات كيف كتشوفوا cape نائله كيجي على هذا الشكل ما شاء الله، ال cape تبارك الرحمن غزال تبارك الله، مدوبل على جوج كيف ما كتشوفوا. و كيف ما تتشوفوا هانتوما، والقب تحيد، اللي ما بغاش يدير القب ما يديرش القب اصلا راه ما كيبقاش يبان. هانتوما شوفوا الشكل ديالو البنات كيفاش داير. نسيت ما قلتش لكم الاثمنه. طقم الملكة الشرعي 450، عباية ديال هدمه السعودية مطازه 450، ال cape نائله 250 البنات. وفي واحد السلسلة كيف ما تتشوفوا ها هو ها هي، وما شاء الله brand القيم. غادي نوريكم سلهام مغربي في الاسود، déjà راه شايفينو الناس ولكن تسالى وطلبوني. المهم البنات كيف كتشوفوا سلهام المغربي ها هو في الاسود متوفر حاليا كيف ما كتشوفوا، راه هو غني على التعريف. انا نقول لكم السلهام الاسود 300 درهم، جاني فهاد l'arrivage. الالوان راني دايرة فيهم promotion، ما حد la quantité اللي عندي، اللي بغاة 250 راه تنخليه ليه 250. هذا اللي يلاه جاني دابا 300 درهم البنات. المهم كيجي على هذا الشكل هكا. المهم البنات كان هذا هو la vidéo ديالنا. كاينين موديلات وحدين اخرين والله، ولكن ما قديتش، الفيديو غادي يطوال عليكم. تنديروا لكم فيديو قادم باذن الله عز وجل. كاينين العبايات ديال الحرير، حرير كوري، شي حاجات المناسبات، الاخوات اللي كيبغيو بحال هاد العبايات وهذا. مهم دابا نديرو لكم ان شاء الله في فيديو قادم. انا دابا بالنسبة لهاد الموديلات ديال طقم الملكة وعبايه المطرزه و les capes اللي وريتكم. بالنسبة لهاد العباية sport ما بقاش فيها بزاف، والعبايه ديال الاخرى تيبقى فيها غير جوج الالوان، زيتي و bleu marine. يلا البنات اللي بغى يتواصل معايا يتواصل معايا على رقم 0706 51 60 35. اللي عجبها شي موديل دير ليه screen وتصيفطوا لي انايا في الواتساب غنخليه لها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.